الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب المبين هدى للمتقين الذين يؤمنون به وترى ثم يؤمنون والذين بما أنزل وبما أنزل فبه يؤمنون أولئك لهم مدعون أولئك لهم موبيون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناه توتا فصل لربك إن شانئك أبتر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء الله فدع وكم نادكم فيه إلا لأفواجا وتبري بأمر ربك إنه كان بابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي وتب ما ربك ماذا تب سلوان محمد عبد قيل يا محمد ربك لا أتي بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أعوذ بالله من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم.